بهذا الفيديو ما ادري يمكن شفتوه او ما شفتوه. هواي شايف فيديوهات وهواي قصص، بس مثل هيج شخص ما حد اثر بيه. ملامحه، تعابير وجهه، التعب اللي مبين عليه، شكله بالي صار يومين ما يطلع من راسي. يعني والله العظيم انام وافكر به، ويا ما مثله الاف. اكو شغله ما حد منتبه عليها ابد، انه شوف الطين وين واصل وياه، والشوارع الدوايره كلها طين، بس العلاقه اللي جايب بيها لفه لمه ما لايحتها قطره طين. ما ادري يمكن شي لما ما خلى الطين يلوحها، حافظ عليها. المهم ذن الابيات كتبتهن البسيطات هدية له. يما فقرة احنا ونخبل، يما بالش تستحين، ويما صح بردت لقمتك لكن ما لايح طين. يما الله انطانا كلمة قال بشر الصابرين، والصبر لو طال يكتب قصة واحنا معذبين. يما خل نجوع عادي، اهم شي يشبع الدين. ويما حقي وحق اخوتي الباقي يلطم على حسين. واذا ما نسجد لربهم نطلع احنا الخاينين. اذا ما نسجد لربهم نطلع احنا الخاينين.